السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد، قناة اللي غادي نتكلموا اليوم. شنا بن شبيري، يا بن شبيري نحسب ماك عارف منين، ما بغيتش نجبد لك تاع النهار اللي قلت لهم تجيني ثقيلة، نقول محرز لاعب كبير جاتك ثقيلة. السنة في ال début تاع مين محمد شيخي داكم تاع اللوحة، قلت له لاعب ضعيف ضعيف وضعيف البنية. اليوم راك تقول بلي محرز مصدر الخطر تاع ضد، مصدر الخطر في الدفاع تاع الريال، وانت على بالنا بلي تموت على الريال، في قلبك ريال. انا راني نهضر فيها، الناس اللي يبغوني ويعرفوني باللي نبغي الريال راني نقول فيها ونعاود. غدوه ان شاء الله الا لعب محرز تحية محرز 100,000 مرة، وإلا ما لعبش محرز الله يجعل الريال شوف كل طلعه بنت في هذاك غوارديولا. بصح الا لعب محرز انا نسيبورتي محرز باش يكون على بالكم، ما نسيبورتيش مانشستر سيتي، انا نسيبورتي محرز، محرز برك، محرز هذا مكان، محرز برك نبغي كي يلعب محرز. نكذب عليكم، محرز نكون باغي مانشستر سيتي تخسر، كي يدخل محرز نقول الله يجعل يربحوا. محرز راه يلعب، راهم رابحين 3-0، يخرج محرز في الدقيقة 70، نقول يا ربي l'équipe l'adversaire هذيك تقاليسي. انا كيما هكا نقول رجع، ولا محرز يخرج نبدل direct، خلينا نتفرجوا في محرز، ما نعرفوش وقت اخر، حنا نعرفوا محرز في السيتي، في السيتي نعرف محرز. بصح اليوم البارح انايا ما شفت سلوها لي جماعة على بن شبيري وكلش، يعني ما راسي دار، ما امنتش على بالكم، والله ماني مامن بالشيخ يهدر. محرز عجبني اليوم، هدر هضره اللي كنت انا نهدر، انت ما كنتش تهدر، انت كنت حاسده وما كنتش تهدر، حنايا انت كنت حاسده، انت محمد، انت يا بن شبيري كنت حاسده محرز، كنتو ضده ماشي باغيينه كاع، نتوما كنتو ضدهم هذو اللعابه. حنا مش انا نقول لكم حنا برك نبغوا محرز، لا انت من حقك الا تعاود تولي وراك تهدر، الله يجعل ما تهدروش من قلوبكم، خاطر على تهدروا من قلوبكم غادي تهرسوا ود الناس. هرستو غلام، بغيتو غلام تهرس، بغيتو ادم الناس تهرس، بغيتو فرحات دقدق، بغيتو عطال بليسيتوه، بغيتو بن سبعيني بليسيتوه، بغيتو بن عمري تبليسه مزية عاود ولا بغيت يا ودي اللي بغيتوهم اولاد عمي، اولاد عمي ما كاع كي الحية هذه. حنا الله يجعل ما راكمش تهضروا من قلوبكم، راكم تهضروا في طوحه كالشعب يقول باللي يا ودي، وانا ما نامنش فيكم، انا واحد من الناس ما نامنش فيكم اودي. والله ما نامن فيكم والله، وتخرجوا العسل من فامكم، خاطر علاه كي تكونوا منرفين تبانوا على الحقيقة تاعكم، كي تكونوا منرفين تبانوا على الحقيقة تاعكم، هذه اللي نقولها لكم، هذه باش يكون على بالكم. بصح واحد كيما بن شبيري انا نعقل لك مليحة بن شبيري، نهار اللي محرز دا meilleur joueur في انجليز، هذه معليش ما غاديش نديروها، نعقل مليح. قلت لهم باللي انا تجيني ثقيلة كون نقول محرز meilleur joueur، نعقل الشعب ذاك الليلة الشعب كاع طاح عليكم يعاير فيكم. الغدوه ان شاء الله تجي داير على بالشيخ وماجر في تعاود تقلب شوية، تعاود تدور شوية. نهار اللي قلت لهم، قلت الماجر، قلت لهم انتم اش درتو، غادي عاقل عليها مليح، يعني انا عندي والله لا عندي، بصح نحترم الصديق تاعك اللي يسكن في قرصو. انا على بالي انت تسكن في قرصو، انا على بالي تسكن في قرصو، جارك حبيبي كليت عنده في الدار، كلا عندي في الدار، على هذيك ما نجمش. قال لي لا بغيت ربي، قلت له كونك هاني، قلت له والله ما نديرها. قعدت رسلتها له في الميساج، قلت له لك صاحبك شا كان يهضر قبل 2016، قال لي لا بغيت ربي ما ديرهاش، هيا ما نديرهاش ما نحوسش عليها. كيما مؤمن فانيك نهار اللي ما فانيك درت لها الاخرى تاع مي قال لهم لي خافي l'équipe nationale هو محرز. اليوم راه صح راه يدافع على محرز، صح معليش دافع على محرز، رانا معاك، راك عاجبنا كي راك تدافع على محرز. بصح 2017 مؤمن mais كانوا يهرسوا في l'équipe nationale. قال لهم الخواف في l'équipe nationale هو محرز. قال لهم من ينزل من الطيارة كما صار اللي quelqu'un اللي منا، راني عاقل عليها كيما هدرها، كانوا يدعموا فيه بالشيخ كان يهدر. بصح اليوم الدعوة دارت، بنادم غسل دوش راح الحمام، برمتو شوية من الطف، ايا معليش رانا معاكم، معليش معليش معليش. والناس بالك اللي ما كانوش يتبعوكم من قبل ما نبقاوش نهضروا لهم شا كنتو ديروا في 2017. كاين بالك الناس راهم يتبعوكم دروك من 2019 ولا 2020 يتبعوا فيكم، معليش ما نكحلوا لهمش قلوبهم، خليهم معليش راهم يبغوكم، معليش يبغوكم، وقعدوا كيما هكا في ذا الطريق، وقعدوا كيما في ذا الطريق، ما تدوروش برك، ما تدوروش برك. هي هذا مكان، هي ما تبقاوش تدوروا برك. نعقل مليح وين غينا هنا كيما بن شبيري، غينا هنايا في ال début تاع ال championnat لعب محرز، لعب contre وست هام، دار tir، ربحوا ب5، راني مازلت في راسي، ربحوا ب5، دار tir، قد قسم الجوائز والفواكه المقشره. فماك اللي خرجت عليه قلت لكم الجوائز والفواكه المقشره في ذاك النهار، قلتها انايا في ذيك ال partie قلتها. في الليل داروا محمد شيخي كان يدير لهم تاع اللوحة باك تعقلوا عليها. هيا قال لهم نهضروا، انا عاقل بالشيخ قال له ما نجاوبش، كويسي دار علامة استفهام، محمد شيخي قاسي سعيد قال لا، بصح بالشيخ ما ربتش اللوحة، قال له ما نهدرش. والاخر بن شبيري قال له ضعيف وقليل البنية، mais قال له علاه ضعيف وقليل البنية؟ قال له لا، اللي قال ال championnat تاع انجليز اللي جيب إيلك تما، تجيب لي إيلك، تجيب غنايدايزر، تجيب جونجر، تجيب جانيتو، تجيب مانينا، تجيب كلامينا، تجيب ارلون، تجيب تشيك نوريس، تجيب بريسلي gardien. هذا هما كنت جبت كيما هكا. انت انا بانت لي باللي كنتو تهضروا على هاد الناس كيما هكا في ريس عنكم، تبان لي تخمو كيما هكا، تخمو les bagarres de كيما قالوا زوج تاع les placards، زوج تاع بلاكارات كيما كان يهدر بالشيخ. واحد العام بالشيخ الجزائر كانت مليحة، coupe du monde، coupe du monde، طاب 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 طاب، قال لك احنا كاين نجم بن شيخ كما النجم الشيخ علي بن شيخ ثمانينات، نجم الثمانينات. قال له اعطينا زعما الخطة كيفاش تلعب ما شكون بريزيل مع النرويج ولا مع ستيلا. قال له كيفاش تلعب؟ لا نقول لكم وينها تاع خيمينيز، l'équipe هذيك تاع خيمينيز هذاك، هي كولومبيا وقيله، مع كولومبيا من البرازيل ربحت كولومبيا ب l'arbitre 1-0 وقيله ولا 2-1. هيا قال له لا، قال له كولومبيا راهي تلعب deux blocs deux placards. هذاك ولا يقول له شكون هو اللاعب بلاكار؟ قال له زوج حجرات. شكون هذا اللاعب زوج حجرات؟ هادي قال له ها هذا، نقول شكون هما اللاعب، ولا قول la défense راهم يلعبوا بزوج تاع la ligne، راهم يلعبوا ب4-5-1 ولا يلعبوا 5-4-1 وصايكا ولا deux blocs. غلط كاع الغاشي. حنايا نقول لكم انا ما نكذبش عليكم يا جماعة، انا هادو راهم يشكروا في محرز، الله يجيب الحظ والسلامة. والله راني خايف هادو يجيبوا الرقاد للغاشي، والله لا يجيبوا الرقاد، راني خايف منهم ودعم. والله صعيبة صعيبة باش. المهم حنايا شنو نقولوا؟ نقولوا ان شاء الله بربي، حنايا نقولوا بلي يا ودي، نقولوا غدوه ان شاء الله بربي كلشي يبان الصح، كلشي يبان الصح. وما هادو يهضروا يقول لك باللي حنايا كنا متمنيين محرز يلعب كيما هاك، نتوما ما كنتوش متمنيين كاع محرز يروح لمانشستر سيتي. نهار اللي محرز ولا يبقي في الخير mais كملت ال championnat ولا يبقي للشعب ولا يقول لهم الى اللقاء وكلش، قالوا لا، قالوا كو خرج برا خاطر محمد شيخي قال له ودي محرز بين باللي راه رايح، هذا العام التالي تاعو. قال له لا، قال له كو خرج برا وسلم على الغاشي برا، راح لل marché قال لهم تبقاو على خير، كو راح للطاكسيات قال لهم تبقاو على خير، ولا يقصر عليه. نهار اللي ما كانش يلعب العام اللي فات قال لهم بالشيخ، قال لهم مانشستر سيتي غلطت في quelques joueurs ما جابتهم، واللي تعاير في يايا توري قال له محرز، جاو مع محرز، عايرت زلاطان، عايرت يايا توري، عايرت ايطو، كاع عايرت الغاشي، ولا اللي دافع على محرز انت تعايره. شوف اليوم محرز عاود توبكم غير بكراعو. تحيا الجزائر.